City of Light. Cruella, le film leader, le buzz qui sort le 26 mai 2021. Cruella, c'est une histoire d'une femme d'un caractère intéressant, un peu différent à les anciennes histoires. كيما les 101 dalmatiques شغل جابوا adaptation بصح ما adaptاوهش genre حرفيا كما يقولوا. Dans cette vidéo, je vais vous parler sur le film avec ses deux côtés positifs ou négatifs, malgré que j'ai vraiment apprécié ce film. Cruella est un film américain produit par la société Walt Disney Pictures. Sa première sortie qui m'a le 26 mai 2021. Réalisé par Craig Gillespie, c'est un réalisateur et producteur australien. Ce film est adopté à les 101 dalmatiens, les personnages, bon, on a le personnage de Stella joué par Emma Stone, je ne sais pas, mais اللي كانت صغيرة كانت تحلم باش تكون une fashion designer. الفيلم بدا بليستوار تاعها ملي كانت ان بيبي بتي بيبي كيوت مي كانت ديفيرونت على لي زوتر زونفون دونك تشوفوا علاش ومن الديبي كانت كيما قلت لكم ديفيرونت على لي زوتر زونفون وكان لو غاف تاعها تكون ان فاشن ديزاينر داتها يماها لندن بعد ما قطعت الامل فريمون قطعت الامل باش تكون كيما لي زوتر زونفون وتقرا كيما هما وتجيب دي موين ملاح مي كانت فري برهوشه فوالا هذا هو لو مو سوا داتها يماها لندن chez une femme riche تعرفها من بكري باش دوموندي ليد مي صرات حاجه انكسبكتي وين الفيلم كامل تبدل وبان لو بيرسوناج دو كوريلا ديفيل اللي عندها ان تالون اكسبسيونيل توجور في الديزاين وكانت حابه كيفاش تفوت لا رين دو لا مود في هذاك الوقت اللي كانت في لندن اللي هي لا بارون فون هيلمان اللي مثلت الدور تاعها ايما تومسون اي جو نسي با سي فوز افي ريماركي من لي برينون ما بين كوريلا ديفيل اللي هي ديفو الشيطان وما بين لا بارون فون هيلمان الهيل سي جهنم يسمى نستناو من لو فيلم يكون دارك بون لو فيلم سيليكسيوني parmi لي فيلم كرايم كوميدي مي كرويلا نورمالمون تكون شريره فريمون وين ما عندهاش الاحاسيس دوك تشوفوا الفيلم وتفهموا علاش راني نهضر هكذا بون بدات ليستوار تاعهم هما زوج ما بين كرويلا ولا بارون كيفاش كل وحده فيهم تفرض نفسها dans le monde de la mode with the different dark ways. À la fin on découvre la vérité تاع القصة كامل وكما شفت انا ليستوار تبدلت بارابور القصة الحقيقية. انا بيرسونيلمون عجبني جو سي كو كاين بزاف ناس يحبوا لادوبتاسيون تكون كيما هي اسمها ذا سين ونحترم الراي تاعهم جو يقولك بلي انا نخسر الفيلم كي نبدلو لا فان تاعو ولا نبدلو ليستوار تاعو مي انا نو جو بريفير كو او مو يزيدوا لها هكذا حفايس وين يخليوها تقدري تشوفيها بون اوتر فاسون كيما دوكا وراو الشخصيه الشريره في لي 101 دالماتيا ما وراوش كامل الشخصيه تاع هذاك لا فام اي لوم اللي كانوا يربيو الكلاب دونك نتوما تشوفوا مانيش حابه نحرق لكم الفيلم اسمع انا بيرسونيلمون كنت خايفه نشوف الفيلم ولا فان تاعو تكون كيف باسكو انا كيما قلت لكم شحال من خطره نحب لا فان تكون انكسبكتي لا ديوري تاع الفيلم كانت 2 سوايع وربع ولو فيلم صح جاز عليا كلي زعما ماشي قال زعما كاين دي فوا كيما تشوف الفيلم جو سي بون تكره تويت تليفونك تولي ما تقدرش تشوف هكذا سي بون كرهت منها دي فوا تبدلو كاريمون هذا لا هذا جو يشدك ليه تقدر تشوفو حتى لا فان بلا ما تكره بلا ما تكون فان تاع ديزني بلا ما تكون شايف ديجا لي 101 دالماتيان انا بيرسونيلمون كملتو حتى لا فان صح كانوا كاينين دي بارتي وين قادرين نحيوهم ونيفيتيوهم في الفيلم والفيلم يولي قصير على 2 سوايع وربع مي سي با غراف بور وزيد نقول لكم باللي خلاص في واحد لو مومون وين يقدر يكون اون سيزون 2 وراح تكون اون سيزون 2 كيما قالوا شركه الانتاج تاع ديزني هذا الفيلم تقدروا تشوفوه ان فامي افيك لي زانفون نورمال ما في حتى حاجه ولا بصح وشنو نقصت شويه هذيك لينوسونس تاع لي 101 دالماتيان وين دائما طرف تاع الخير يربح هنا شغل داروا لو هيرو هو طرف تاع الشر يسمى شويه انا بور موا سي بلوس 13 ans ان انفون اللي يقدر يفرق ما بين الجهه تاع الخير والجهه تاع الشر mais je pense que vous devez le voir parce que c'est un film vraiment magnifique je lui donne 9 sur 10 et voilà on a terminé la vidéo merci اللي شفتوا la vidéo كامل حتى la fin et je vous laisse maintenant à la prochaine vidéo inchallah ciao ciao